زمان جبرية لا على حامي ولا بارد، زمان قلبابي فرفر من الخوف ومش هتستريح ولا تطمن إلا لما ولادها يبقوا تحت سيطرتها. مش كفاية الندلة طلع متجوز عليا؟ مش مهم، المهم الطوق يبقى في رقبته وإحنا في إيدينا السلسلة ونجر زي ما إحنا عايزين. والبت الكلحانة اللي اسمها مفيدة لازم نزلها على طول، ولازم نكسر عينها، لازم دايما نفكرها إن هي مش أكتر من شغالة في البيت ده. سيبها لي، أنا هعرف أتصرف معاها. واثقة فيكي. ومروان مش لازم يفلت من تحت إيدين زينب، عارفة ليه؟ عشان جبرية هتبخ السم في ودانه وتقول له يا ولدي نادية دي من العيلة بتاعت كريمة، وزمان كريمة هي اللي وزيتها تقتل عبد الحكيم جوزي. لا ما تقلقيش من زينب، أنا هتصرف معاه. وسيبي لي جبرية، أنا هتصرف معاه. مين؟ افتح يا حبيبة أمك. ها؟ افتح يا مفيدة، خبرها يا بنت. هي يا حبيبتي، تفتحيش لي صباحك فل. صباح الخير. يسعي صباحك يا حلوة. يا أخي سيم الله سيم الله سيم الله سيم الله. بسم الله ما شاء الله. يا أختي كماله شابه يا اختي الخالد الناطق. سيم الله سيم الله سيم. ايه يا مفيده، انت خايفه على الواد مني ولا ايه؟ خايفه عليه من سته؟ صاليكي تعبتها يا بيت. بقول لك ايه يا مفيده، انا بكرهك. اه والله بكرهك. بس بقول لك ايه، انا احب شدار اللي في قلبي. اه بعدين خليكي مكاني يعني. ولد انا القمر ده حسن هتجوزك انت يا عفشه، وابقى فرحانه واخدك في حضني كمان. ليه عبيط انا؟ سمال سمال النبي حيل. الحمد لله طلع شبه ابوه مش شبهك. بس بقول لك ايه، بلك انت يا بيت لو بقيتي طوعي قلتي حاضر ونعم يلا زي بعض حوافق وابلعي عشان خاطر الحلو دي. قلتي ايه؟ انا من يدك دي ليدك دي يا ستي. حلو حلو انك لسه فاكره ان انا ستك. ويا لين تعالى على الحاجب يا ستي جبريه. ولو عليت يا بيت ده انا اكسرها وانزلها. والله اقول لك على حاجه، في البيت ده انا الامر الناهي، أنا ست البيت، أي حد تاني هنا ملوش لزوم. فاهمة يا حلوة؟ من غير ما تقول يا ست الكل. أمال إيه؟ وأنا تحت أمرك، تحت رجليكي. حلوة حلوة حلوة. ياخدي زمالة، الواد شكله جعان، وأكليه وخلي بالك منه، ده والدي الغالي. هبعت لك قشطة وعسل. كان عبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا رب ارحم واغفر لهم يا رب. يا ابوي